البارحة يا رشيد ما جاني النوم، مما يحس القلب عيني سهيرة، دارت على بالي تفاكير وهموم هذا الزمن وش هو نهاية مصيره. يا رشيد بعلمك في القلب علوم، وعلومنا يا رشيد والله خطيرة. الوقت ما تقضي به اليوم لزوم، أسرع من اللمحة ودق الشعيرة. الناس جها حال ما هو بمعلوم، لا عاد به رفقة ولا فيه جيرة. ضاعت ما بين الناس عادات وسلوم، صاب العرب اليوم يا رشيد طيرة. لو ينكسر عظمك ولا تقدر تقوم، يا صاح ما تلقى لعظمك كبيرة. راحت رجال تكسر القوم وعزوم، رجال لا جات الصعاب العسيرة. راحت رجال تكسر القوم وعزوم، رجال لا جات الصعاب العسيرة. تاقف وفزاعة وحرابة القوم، تشب نار من الشجاعة سعيرة. ولا عاد به صدقان يا فلان وقروم، الكذب صار في كل حارة وديرة. والحسد ما بين المخاليق بالكوم، حتى لأخو لأخوه ما شاف خيره. انظر عيال العم عدوان وخصوم، تلقى لهم في كل مجلس سيرة. يا رشيد شفت العالم بحالها تعوم، تسرق بعضها في ريال وليرة. والصقر صار يرافق اليوم هالبوم، يمشي على دربه ويتبع مسيره. والذيب صار اليوم جايع ومحروم، ولا الثعالب في حياة يسيرة. يا ليت وان القرن بالوسم مسوم، والله ما رافقت يا رشيد غيره. والطيب لو تعطيه وتقول مخدوم، يرد طيبك شر وعينك ضريره. ولا تشتكي للناس والحظ مقسوم، وحذرة تكلم بالخفا والسريره. ويجيك من بعض العرب زايد اللوم، ويطلع خبركم في قناة الجزيرة. ولا أقول أنا كل المخاليق وعموم، الطيب باقي في رجال كثيرة. يا رشيد هذه حالة العالم اليوم، ويجعل تال الأمر خير وخيرة.